السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم جبت لكم جديد. مرحبا بكم عندنا هنايا toujours. يعطيكم الصحة كي راكم تتصلوا معنا، تابونيو معنا. جبنا لكم هاد la garde-robe اللي فيها 160. دراري الصغار ثاني تفكرناهم، المساغر les adultes كاع تفكرناهم، les jeunes filles، même les jeunes filles راح يكون جديد ان شاء الله. جبنا لكم garde-robe هذه تاع les jeunes تاع مساغر، même عندنا les lits تاعها تاع une place. قلنا لكم غدوه ان شاء الله راه كاين جديد. هاي اللي هذه فيها trois étagères، عنده واش ترفد له القش تاعو في ال bois rouge، مخدومة bois rouge première، حاجة كيما يقول لك شابه bien finie. شو la finition تاعها شغل اتر. عندك هنايا garde-robe dressing وين يعلق ال jeune، يعلق القش تاعو كاع les vestes وصوالحو منها، و toujours عنده هنايا صوالح وين يديرهم. اثاث الثقة خممت عليكم، جابت لكم deux modèles فيهم. احنا حبينا نكونوا عندنا les tables de nuit ثاني، عندنا même la coiffeuse كيما يقول لك séparée، عندنا كيما يقول لك copie تاع l'importation. تفضل معايا زيد نوريك ال modèle deuxième تاعها. ال deuxième تاعها خدموها وليك بال design. الاول فيه deux miroirs، هذه فيها miroir واحده، خدموها ال miroir تاعها ovale. ها la finition داخل bois rouge ثاني حاجة نقية. la finition تاعها اللي ما يعرفش يقول لك toujours في الاتر. شو la finition الله يبارك. حنا حبينا باش نكونوا même كل واحد نعطوا له حقه، لكل حق حقه. حنا كل واحد نعطوا له واسمو. حتى الدراري الصغار نخمو فيهم، البنات راه جاي جديد، راه جاي جديد اللي تاع une place ب les couleurs في ال blanc منيها. دوكا حنا رانا مع les jeunes، les jeunes adultes. هذه حتى يولي ان شاء الله راجل، هذه من اللي يعيش بها هو في عمره 7 سنين 8 سنين حتى يولي في عمره 25 26. حاب يقول يولي راجل ويولي في الشباب. كي قلنا في الشباب، هذه في الشباب راهم بزاف اللي انديكاونا فيها بزاف، كنا نقعدوا حنا في الشباب و toujours معكم في الشباب. ومرحبا بكم معنا في اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم toujours abonnez وراح يكون عندكم جديد، مازال كاين جديد. ونهار الخميس راح تكون مفاجاه، انتظرونا نهار الخميس، نهار الخميس العشية soir راح تكون مفاجاة كما يقول لك الموسم، افتتاح الموسم الصيفي. سلام.